ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان ربي سبحانه، هو الأول فلا شيء قبله، وهو الآخر فلا شيء بعده، وهو الظاهر فلا شيء فوقه، وهو الباطن فلا شيء دونه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة، ومحى الله على يديه الظلمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم اجزه عنا خير ما جازيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته، وصل اللهم وسلم وبارك على حبيبي محمد بن عبد الله. أختموا جميعا من الصلاة والسلام عليكم. أغر عليه للنبوة خاتم، أغر عليه للنبوة خاتم، وله جبين بالنور يلوح ويشهد. وضم الإله اسم النبي لاسمه، إذا قال في الخمس المؤذن أشهد. وضم الإله اسم النبي لاسمه، إذا قال في الخمس المؤذن أشهد. وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأحبابه وأصحابه ومن اقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الأحبة في الله، منذ أن بدأت ملابس البرلمان القادم تتشكل، ومنذ أن ظهرت نتائج الانتخابات في المرحلة الأولى وفي المرحلة الثانية، وبدأ معها أن الغلبة بإذن الله جل وعلا للإسلاميين أو للتيار الإسلامي أو للأحزاب التي تحمل مرجعية إسلامية. وبدأت حالة من الهجوم الشرس، وحالة من الفقد والعداء، وحالة من حملات التشكيك في الإسلاميين، بل ووصلت في بعض الأحيان إلى حالة من التشكيك في الشريعة الإسلامية نفسها، إلى حالة من التشكيك حتى في الشريعة الإسلامية نفسها، حالة من الاستهزاء أحيانا، والتهكم أحيانا، والنقد والسخرية أحيانا، والتطاول على الإسلاميين أحيانا، وتشكيك الناس في دينهم أحيانا، ومحاولة زعزعة ثقة الناس في علمائهم أحيانا، ومحاولة إبعاد الناس عن الأصول وعن الهوية وعن ذاتية الأمة أحيانا، وأسئلة كثيرة مصطنعة ربما سمعتموها كثيرا مثلي هذه الأيام، أسئلة كثيرة. سبحان الله جل وعلا،
في الفن والسينما. ماذا ستفعلون يا إسلاميون في عمل المرأة؟ ماذا ستفعلون يا إسلاميون في تعليم البنات؟ ماذا ستفعلون يا إسلاميون في البنوك النبوية الموجودة بكثرة الآن في المجتمع؟ ماذا ستفعلون في الخمر؟ ماذا ستفعلون في البياجات؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. وتختزل القضايا في ذلك، وكأن إسلامنا ما أتى ولا نزل إلا ليتعامل مع هذه الأمور، وكأنها قضية القضايا، وكأنها قضية القضايا، ولا حول ولا قوة إلا بالله جل وعلا. بل وهذه الأسئلة لها ردود ستأتي في حينها بإذن الله جل وعلا. بل وبدأ بعضهم يسخر ويقول إن الإسلاميين لو نجحوا ولو وصلوا إلى سدة الحكم، حالة من التخوف، يخوفون المجتمع، لو وصلوا إلى الحكم سيقطعون الأذان، سيقطعون النقاط، سيمشون في الشارع عمال على بطال، يقيمون الحدود، يقطعون الآيات والأرجل، سينفذون الحدود في الأمة. هكذا سبحان الله جل وعلا. وبدأت حالة من التخويف عند الناس، حتى أنت كمثل تسمع كثيرا من الخطباء الآن يتخوف حينما تتحدث معه، يقول لك والله ربنا يصبر، ده مشكلة فعلا، ده مصيبة، ده الإسلاميون لو وصلوا سيفعلوا بنا ما سيفعلوا. حتى قال قيل والله ده يأتي الجامعة عندنا، احنا كل تخوفنا ده احنا مش هنختار الإسلاميين وخاصة السلفيين، عشان أصلا احنا سمعنا إن هم سيلبسون النقاب غصب عننا، ورجال يقولون سيجبروننا على إطلاق اللحية رغم أنفنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله جل وعلا. وتختزل القضية كلها ويختزل الإسلام كله في قضية الحدود، وكأن الإسلام عندنا ما فيه إلا حدود فقط، إلا تنفيذ الأحكام على الجناة وعلى المسلمين فقط. أحبة رسول الله، أرجوكم صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اعلموا جميعا، وليعلم هؤلاء الحاقدون، وليعلم هؤلاء الحاقدون من المنواريين والعلمانيين والاشتراكيين واليساريين وغيرهم من الأساقين والمنافقين أن الإسلام العظيم أكبر من كل هذا، وأوسع من كل هذا، وأشمل من كل هذا، وأرقى من كل هذا. وحد الله، قل لا إله إلا الله. إسلامنا دين ودولة، دين ودولة، دنيا وآخرة، سكنة عسكرية ومسجد، قلم ومدفع. إسلامنا دين متكامل، إسلامنا عقيدة، توحيد، عبادات، شريعة، حدود، أحكام، قيم، أخلاق، سلوكيات، معاملات. هو كل متكامل، بل هو أعظم من هذا. لكن أن يختزل الإسلام في جزئية واحدة يخوف بها الشعب وتخوف بها الأمة، وهي قضية الحدود، لا حول ولا قوة إلا بالله جل وعلا. نعم، ثم تعالى بعد الحدود التي يتحدثون عنها. الحدود هي حدود من؟ أجيبوني، حدود من؟ الله. شرع من؟ الله. أمر من؟ الله. الحدود ليست من عندي وليست من عندك، ليست من حزب الإسلامي أو فصيل آخر، ليست من هنا وليست من جماعة، إنما الذي وضع الحدود من؟ قال جل وعلا تلك حدود الله، تلك حدود الله
ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه. تلك حدود الله، ومن يتعدى حدود الله فأولئك هم الظالمون. تلك حدود الله يبينها لقوم لا يعلمون. الحدود حدود الله جل وعلا. أجبني في السؤال الثاني بالله عليك وأنت تعلم الإجابة أنا وأنت، من الذي خلق الإنسان؟ أليس ربكم؟ أليس الله جل وعلا؟ هم يخوفون الناس الآن من الحدود. يقول لك الحدود لو طبقت في المجتمع الحق ستنتهك كرامة الإنسان وستنتهك حقوق الإنسان. نجلد ونضرب ونسلك ونفعل كذا وكذا بالإنسان. أين حقوق الإنسان؟ هذا المصطلح الذي يتشفقون به. أين حقوق الإنسان؟ أين حقوق الإنسان؟ ونسوا أو تناسوا جميعا أن إسلامنا هو أصل حقوق الإنسان، مسلم وغير مسلم، بلا تعصب وبلا تحيز. إسلامنا أصل حقوق الإنسان. من الذي خلق هذا الإنسان؟ الله جل وعلا. والذي خلق هذا الإنسان ألا يعلم ما يصلحه وما يفسده؟ ألا يعلم ما يسعده وما يشقيه؟ ألا يعلم ما يهديه وما يضله؟ ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير؟ لذلك الله جل وعلا ما شرع شرعا وما حد حدا وما أمر أمرا وما نهانا عن نهي إلا وفيه مصلحة هذا الإنسان، وإلا وفيه سعادة هذا الإنسان، وإلا وفيه كرامة هذا الإنسان. بل وما حد الله حدا وما شرع شرعا إلا وفيه مصلحة البشرية جمعاء. ورب الكعبة لا يمكن لهذا المجتمع ولا لهذه الأمة أن تحيا حياة آمنة هادئة مطمئنة إلا بتطبيق شرع الله جل وعلا. ورب الكعبة لا يمكن لهذا المجتمع ولا لأمة أن تحيا حياة هادئة آمنة سعيدة مطمئنة يطمئن فيها كل واحد على نفسه وعلى عرضه وعلى روحه وعلى ممتلكاته إلا بحدود شريعة الله جل وعلا. هذه هي الحياة. لا يمكن أن تكون حياة سعيدة في غيبة الشريعة، ولذلك سبحان الله جل وعلا. بالله عليك تعالى معي، لو أننا نطبق الحدود والأحكام، بالله عليك ألا يفكر الزاني 100 مرة قبل أن يقدم على الزنا؟ ألا يفكر السابق 300 مرة قبل أن يفكر في السرقة وهو يعلم أنه إذا سرق سيقام عليه الحد، ستقطع يده اليمنى ثم تقطع جسده اليسرى ثم هكذا من خلاف كما قال ربنا جل وعلا. ألا يفكر القاتل وسافك الدماء وسفاك الدماء 1000 مرة قبل أن يفكر في القتل وسفك الدم أنه إن قتل سيقتل، إنه إن قتل سيقتل قصاص. لذلك سماها ربنا جل وعلا إيه؟ ولكم في القصاص. الله أكبر الله أكبر. ولكم في القصاص حياة. الله. قصاص قتل النفس بالنفس في حالة القتل، ويسميها ربنا جل وعلا ماذا؟ حياة. لأنك إن علمت أن هناك حدا سينفذ لن تقبل على القتل، وذاك لن يقبل على القتل، وهذا سيتخوف وهذا سيعمل ألف حساب. إذا المجتمع سيعيش حياة آمنة هادئة سعيدة مطمئنة، فلا تكون أبدا والله إلا بتطبيق شرع الله جل وعلا. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. وحد الله قل لا إله إلا الله.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. هذا قول ربنا جل وعلا. لكن أن تختزل القضية وأن يختزل الإسلام كله في قضية الحدود ويتم تحويل المجتمع من هذا ويتم بث حالة من الفزع عند المجتمع أن الإسلاميين لو نجحوا ووصلوا إلى جدة الحكم سيطبقون شرع الله ويقيمون الحدود ويطبقون الأحكام هكذا يمشون هكذا بلا ضابط بلا قيد بلا شرط. من الذي قال هذا؟ وحد الله يا هذا. ليعلم المنافقون والليبراليون والعلمانيون والاشتراكيون واليساريون وغيرهم من الحاقدين على هذا الدين أن الإسلام لا يختزل في قضية الحدود، وأن الحدود عندنا إذا طبقت فهي تطبق بحدود وشروط وضوابط، وبعد أن تستوفى كافة الأدلة وبعد أن تسد جميع الثغرات لا يقام حد عندنا في إسلامنا هكذا عبثا ولا اعتباطا ولا هباء. لا يقام حد هكذا، إنما هناك ضوابط شرعية وهناك شروط شرعية حددها منهج الإسلام في هذا، وإلا فتعالوا معي بعد أن تصلوا على النبي المصطفى إلى هذه الرواية وإلى هذه القصة المعروفة والتي ربما ذكرتها على هذا المنبر من حوالي سنة ونصف تقريبا، لكن لا بأس من إعادتها للتذكير في هذا المقام التحديث. تعلمون ماعز على عهد النبي صلى الله عليه وسلم رجل كان يلقب ماعزا، ذاك الذي زنى بالمرأة الغامدية وكان متزوجا، فأتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم. أتى ماعز إلى النبي عليه الصلاة والسلام، أتى باكيا، أتى تائبا يستشعر خطورة الذنب، يتزلزل قلبه، فأتى إلى نبينا صلى الله عليه وسلم ولم يفصح في البداية عن الذنب، وإنما قال: يا رسول الله طهرني، أصبت حدا يا رسول الله، أصبت حدا يا رسول الله، فطهرني أي أقم علي الحد يا رسول الله. إنه يريد أن يتطهر من الذنب قبل أن يلقى به ربنا جل وعلا فيحاسبه على الملأ يوم القيامة أو يعذب بهذا الذنب في جهنم. طهرني يا رسول الله. فماذا قال له النبي؟ أرجوكم صلوا على النبي. اسمعوا ماذا قال له النبي عليه الصلاة والسلام. هل أمسك بتلابيبه وقال له: تعالى يا فاسق، أي حق هذا الذي فعلت؟ تعالوا يا صحابة لكي تروا إلى هذا الرجل الفاسق الملعون مثلا، إنه أصاب حتى. تعالوا استمعوا لكي نقيم عليه الحد حسب جريمته. أبدا والله، أبدا والله، إنما قال له صلى الله عليه وسلم: اسمعوا إلى رحمة إسلامنا وإلى سماحة نبينا صلى الله عليه وسلم. اسمعوا يا من تتخيلون وتسمعون أن إسلامنا دينا متعطشا لإقامة الحدود. والله أبدا، والله أبدا، ليس دينا متعطشا للدماء، ولا دينا متعطشا لإقامة الحدود، ولا دينا متعطشا لسفك الدماء، ولا دينا متعطشا لتصيد أخطاء المسلمين. أبدا ورب الكعبة، أبدا ورب الكعبة. وإنما قال له نبينا صلى الله عليه وسلم: ويحك ماعز، ارجع استغفر الله وتب إليه. ارجع استغفر الله وتب إليه. الله أكبر. وأخذ العلماء من هنا أن الأصل عندنا في إسلامنا في الكبائر، الأصل هو التوبة. الأصل عندنا في الكبائر هو التوبة وليس إقامة الحد. إن ستر الله عليك، إن ستر الله عليك، فاصبر على نفسك
اصبر على نفسك وتب إلى الله توبة نصوحة، توبة صادقة مع ربك جل وعلا. هذا هو الأصل. إلا إذا وصل أمرك إلى ولي الأمر المسلم فحينئذ يجب أن يقام عليك الحد، يجب أن يقام عليك الحد. لكن الأصل عندنا أن تتوب إلى الله توبة نصوحة ليست بعدها رجعة إلى هذا الذنب. صل على النبي المصطفى. ارجع تب إلى الله واستغفر الله جل وعلا. فرجع مائل لكنه لم يطق نفسه ولم يستطع أن يهدأ ويهدأ وينام، فرجع مسرعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله طهرني، أصبت حدا يا رسول الله. فيقول له النبي في الثالثة: ويحك، ارجع استغفر الله وتب إليه. فيرجع مائل يا جماعة ويأتي في المرة الثالثة: يا رسول الله أصبت حدا طهرني يا رسول الله. يقول له النبي في الثالثة: ارجع استغفر الله وتب إليه. وهكذا في الرابعة، وهكذا في الخامسة. متخيل معي 5 مرات النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا في الروايات الصحيحة: ارجع استغفر الله وتب إليه. أين التعطش عندنا لإقامة الحدود؟ أين التعطش عندنا للزنا؟ أين التعطش عندنا لتعذيب الناس؟ أين التعطش عندنا لتصيد الأخطاء؟ ارجع استغفر الله وتب إليه. ففي الخامسة قال له ماعز: يا رسول الله أصبت حتى الزنا، يا رسول الله إني زنيت وأنا متزوج، أقم علي الحد يا رسول الله. فماذا فعل حبيبي وحبيبك رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ والله عظيم قال له: اخرج أيها الفاسق أيها الملعون، تعالوا أيها الصحابة لكي ترجموه. هذا حد الزاني المتزوج أن يرجم حتى الموت. والله ما قالها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإنما نادى النبي على واحد من الصحابة وقال له: أتعلم ماعزا به جنونه؟ أتعلمون عنه أن به جنونه؟ يعني ممكن يكون فقد عقله أو عنده حالة من الجنون فارتكب الجريمة وهو هكذا، إذن فالحد يختلف والأمر يختلف. فقال الصحابة: والله ما علمنا به جنونا أبدا يا رسول الله. يعني عقله كده ملوش حل، والله ما علمنا عنه ذلك يا رسول الله. شوفوا تحقق النبي صلى الله عليه وسلم، شوفوا الحالة بعد الحالة، شوفوا تثبت النبي صلى الله عليه وسلم. الأمر ليس هكذا يا جماعة، هذا منهج النبي وهذا منهج إسلامنا. فيأتي النبي صلى الله عليه وسلم ينادي على واحد من الصحابة يقول له: اذهب إلى مائز واشتم رائحة فمه، عله يكون قد شرب خمرا فلعبت بأم رأسه فيكون ارتكب الجريمة وهو في هذه الحالة. إذا الأمر مختلف. أنا عايزك تصلي على حبيب النبي صلى الله عليه وسلم. فذهب صحابي فعاد إلى النبي عليه الصلاة والسلام وقال: يا رسول الله ما وجدت للخمر أثرا على فمي، ما وجدت للخمر أثرا على فمي أو في فمي يا رسول الله. فماذا قال النبي؟ ارجموه، استعدوا. والله ما قالها رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله لتأمني برسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يريد أن يبحث له عن خطر. والله لتأمني برسول الله صلى الله عليه وسلم يريد أن يبحث له عن خطر. لا حول ولا قوة إلا بالله. وهم الآن يتهمون إسلامنا بأنه دين متعطش لسفك الدماء ودين متعطش لإقامة الحدود هكذا. فيقول له النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه تكملة رواية ابن عمر من حديث أبي هريرة في تفسير ابن كثير بسند صحيح، قال له عليه الصلاة والسلام: تخيل معي، قال له النبي: علك تكون قد قبلتها، يعني قبلتها وتقصد بذلك زنا. قال: يا رسول الله زنيت. يا سبحان الله، يقول له النبي: علك تكون قد لاعبتها فتكون وتقصد أنك زنيت. فيقول: يا رسول الله زنيت. فيقول له صلى الله عليه وسلم: وما تدري بالزنا؟
انت فاهم يعني ايه الزنا؟ تخيلها بالتحقق هذه الضوابط. وما تدري الزنا؟ فقال يا رسول الله أتيت منها حراما ما يأتيه الرجل زوجته حلالا، ما يأتيه الرجل زوجته حلالا، فعلته أنا معها في الحرام يا رسول الله. فقال له عليه الصلاة والسلام هل أدخلت ذلك منك في ذلك منها كما يقف الميل في المكحلة والرجل في البئر؟ والموضوع لا يحتاج إذن إلى تعليق أو تفسير مني. هل فعلت ذلك بها؟ فقال نعم يا رسول الله، زنيت يا رسول الله. فحينئذ لم يجد النبي صلى الله عليه وسلم بدا ولا مخرجا لأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم، فينادي على الصحابة ويقولها بصوت حنين متخف متقطع: ارجعوا قوموا إلى ماعز أقيموا عليه الحد، أقيموا عليه الحد. تخيلوا بعد كل هذه الحالة وبعد كل هذه الخطوات وبعد كل هذه الشروط والضوابط وقتل جميع الثغرات، أقيموا عليه الحد. فأخذوه الصحابة وبدأوا يرجمون ماعز، رجموه حتى الموت، هذا هو الحد. فلما رجموه عادوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم يحكون له الذي حدث، يحكون له الذي حدث. وهذا من أعجب ما قرأ ما ذكره الإمام الشوكاني في كتابه نيل الأوطار بسند صحيح، أنه قال لما عاد الصحابة لما رجموا ماعز عادوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا يا رسول الله والله عندما هممنا برجم ماعز في البداية كاد أن يهرب منا، وضعناه في الحفرة واستعدلنا وبدأنا نرجم إذ به يهرب منا، وهو الذي أتى بنفسه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لكي يقام عليه الحد. لكنها من نفس البشرية في جميع الأحوال تعشق الحياة، تحب الحياة، تكره الموت، مع أنه الذي أتى بنفسه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك كان أن يهرب منا يا رسول الله. فقال لهم حبيبي صلى الله عليه وسلم هلا تركتموه، صلوا على النبي المصطفى، هلا تركتموه، مش عارفين تسيبوه، وحدوه، يا ليتكم كنتم تركتموه. أرأيتم سماحة الإسلام وسماحة نبي الإسلام صلى الله عليه وسلم، هلا تركتموه، ليتكم كنتم تركتموه. فرجموه ومات ماعز. وإذ النبي صلى الله عليه وسلم يسمع رجلين يتقولان في ماعز بعد أن رجم ومات، اثنين يتحدثون عن ماعز، يخوضان في عرض وفي لحم ماعز. يقول أحدهما للآخر هلا رأيت لذلك الذي ستر الله عليه فلم تمنعه نفسه ولم يسكت على نفسه حتى رجم رجم الكلاب، وبدأ يتقولان في حق ماعز الذي تاب إلى الله توبة نصوحة وأقيم عليه الحد. فإذ بالنبي صلى الله عليه وسلم وهو يمشي فيمر على جيفة حمار ميت، جيفة قذرة، فيدعو النبي صلى الله عليه وسلم بهذين الرجلين. يقول الصحابة ائتوني بالرجلين اللذان تكلما في حق ماعز. فلما أبيا قال لهما صلى الله عليه وسلم انزلا وكلا من هذه الجيفة، انزلا وكلا من هذه الجيفة. فقال غفر الله لك يا رسول الله، أو يؤكل هذا غفر الله لك يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم والله الذي لا إله غيره إنما نلتما من حق أخيكما لأشد عند الله جل وعلا من أجل هذه الجيفة. والله الذي لا إله غيره إن ماعز
قد تاب توبة لو وزعت بين 70 منكم لوسعتكم، إن ماعز الآن ينغمس غمسا في أنهار الجنة. الله أكبر، الله أكبر. إن ماعز تاب توبة لو وزعت بين 70 منكم لكفتكم لوسعتكم، إن ماعز الآن ينغمس غمسا في أنهار الجنة. وفي هذا درسا على الطريق. إحدى الفوائد العظيمة لإقامة الحج، إحدى الفوائد العظيمة، وما أعظم هذه الفوائد، هذا الموضوع يحتاج إلى موضوع مستقل. إحدى الفوائد العظيمة لإقامة الحج أن الله جل وعلا لا يعذب عبدا أذنب في الدنيا وتاب وأقيم عليه الحج فلا يعذب مرة ثانية، ولا يحاسبه الله جل وعلا على هذا الذنب يوم القيامة. الله جل وعلا عدل الله ولطف الله ورحمة الله جل وعلا، طالما أقيم عليك الحج في الدنيا أصبح هذا الحج تكفيرا للذنب، وأصبح هذا الحج مغفرة للذنب، فعدل الله جل وعلا ألا يحاسبك على هذا الذنب يوم القيامة. إن ماعز الآن ينغمس غمسا في أنهار الجنة. ولذلك أقولها بالله عليك بعد ما تصلي على حبيب النبي، بالله عليك، أيهما أفضل بالنسبة لك؟ أيهما أفضل بالنسبة لك؟ أنك سرقت، زنيت، شربت خمرا، فعلت جريمة من هذه الجرائم، أن يقام عليك الحد في الدنيا وتلقى الله خالصا مخلصا آمنا مطمئنا قد غفر لك الذنب لإقامة الحج عليك، هذا أفضل بالنسبة لك، أم أنك تلقى الله جل وعلا بهذا الذنب فتعذب به في جهنم وتحاسب به على الملأ ولربما تخلد به في جهنم ولا حول ولا قوة إلا بالله جل وعلا؟ أيهما أفضل بالنسبة لك؟ اوعى تكون من إياهم اللي أسأله هذا السؤال فيقول لي يا عم لما تيجي جهنم يحلها الحلال، يا عم يوم القيامة ربك كريم وربك غفار رحيم، أحييني اليوم وأمتني غدا، بس لما تيجي إن شاء الله ساعتها ربك يفكدها إن شاء الله. قل لي أنت كيف سيفكدها؟ ولا حول ولا قوة إلا بالله. وماذا قدمت لهذا الفرج؟ وماذا فعلت لرحمة الله جل وعلا ولكي تنال رحمة الله جل وعلا؟ أيهما أفضل؟ أن تلقى الله خالصا مخلصا غفر لك الذنب فتدخل الجنة، أم تمكث بهذا الذنب في جهنم وتعذب في جهنم؟ وما أدراكم ما جهنم، لا تبقي ولا تذر، لواحة للبشر عليها 19، إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقة. يا جماعة ده انت يعني غمسة واحدة في جهنم، غمسة كده واحدة في جهنم تنسيك كل نعيم رأيته في الدنيا. هذا حديث النبي صلى الله عليه وسلم. يؤتى بأنعم أهل الأرض، واحد سلطان زمان ملك عايز في الدنيا، ملك سلطان عنده كافة أنواع النعيم، الشاليهات، العمارات، الملايين، الدولارات، ما إلى هذا، كأنه بقي أن يقول في الدنيا أستغفر الله، كأنه يقول كن فيقول، كل شيء مجاب، كل شيء منبه، غاية النعيم الدنيوي، لكنه كان عاصيا لله جل وعلا في الدنيا، لم يعمل حسابا للقاء الله جل وعلا، فيؤتى به يوم القيامة فيغمس غمسة واحدة في جهنم. كده اطلع، انزل اطلع، غمسة يا جماعة، مش دقيقة ولا ساعة ولا 70 خليل، غمسة في جهنم. فيطلع فيقال له هل رأيت نعيما قط؟ شفت نعيم قبل كده؟ فيقول لا والله ما رأيت نعيما قط. غمسة واحدة في جهنم تنسيك كل نعيم الدنيا. تكملة حديث النبي صلى الله عليه وسلم. ويؤتى بأبأس أهل الأرض، أفقر واحد
من أفقر أهل الأرض، كان فقيرا، كان يعيش عيشة الكفاف، كان يعيش على قدر حاله، لربما يعيش تحت الصفر كما يقولون أو تحت أو في خط الفقر، لكنه كان قانعا راضيا مطيعا لله جل وعلا، محافظا على فرائض الله جل وعلا، متمسكا بكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، عمل حسابا للموت وعمل حسابا للقاء الله وعمل حسابا ليوم القيامة، فيؤتى به يوم القيامة فيغمس غمسة في الجنة، غمسة واحدة في الجنة، ثم يخرج فيقال له هل رأيت بؤسا قط؟ شفت فأرة قد كده؟ فيقول لا والله ما رأيت بؤسا قط. غمسة واحدة في الجنة، غمسة واحدة في الجنة تنسيك كل هم الدنيا، تنسيك كل فقر الدنيا، تنسيك كل شقاء في الدنيا، تنسيك كل عذاب في الدنيا. أسأل الله جل وعلا لي ولكم جميعا أن نكون من أهل الجنة. أسأل الله جل وعلا أن يرزقني وإياكم جميعا الجنة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فادعوه يستجب لكم واستغفروه يغفر لكم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبتي في الله، إذا الحدود أمر الله جل وعلا، شرع الله جل وعلا، تلك حدود الله نبينها لقوم لا يعلمون. فنحن مأمورون، هذا أمر إلهي، هذا أمر إلهي. هذا الكلام ليس كلام من حزب معين أو فصيل معين أو تيار معين أو في لحظة معينة، إنما يجب أن نعلم أن هذا أمر الله جل وعلا، هذا أمر الله جل وعلا. فنحن مأمورون بهذا، بل نحن مأمورون بما هو أعلى من هذا وأشمل من هذا وأجمل من هذا. نحن مأمورون شرعا بتطبيق شرع الله، نحن مأمورون شرعا بأن يحكم فينا شرع الله، نحن مأمورون شرعا بأن نسعى كل واحد فينا في هذا المجتمع وفي هذه الأمة، كل واحد في مجال وحسب ما يستطيع أن نسعى جميعا في اتجاه واحد، وهو أن نحكم بكتاب الله وأن نحكم بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أن يحكم فينا شرع الله. نحن جميعا مأمورون بهذا، هذا أمر الله جل وعلا. قال جل وعلا ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها، ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون، إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها. الأمر للنبي وبالأحرى لأمة النبي صلى الله عليه وسلم جمعاء، فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون، ولا تتبع أهواء الجهلاء، ولا تتبع أهواء الحاقدين ممن لا يريدون لشرع الله أن يحكم، وإنما يريدون أن يحكموا الهوى وأن يحكموا الجهل والضلال وأن يحكموا القوانين الوضعية وأن يحكموا الدساتير الوضعية البعيدة عن شرع الله وأن يحكموا فلسفات من صنع البشر، اشتراكية كانت، رأسمالية، ليبرالية، علمانية، أي كان الأمر، بعيدا عن شرع الله جل وعلا.
فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون، فإما شريعة الله وإما أهواء الذين لا يعلمون. ليس هناك فرض ثالث، وليس هناك خيار وسط، وليس هناك طريق وسط. إما الشريعة المستقيمة وإما الهوى المضلل، إما هذا وإما ذاك. هذا أمر الله جل وعلا، أمر ونهي في نفس الآية. فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. بل بين جل وعلا في آية أخرى أننا إن حكمنا الهوى والمزاج وفصلنا القوانين على الأمزجة وعلى الأشخاص ووفقا لأهداف معينة ومرحلة معينة بعيدا عن شرع ربنا جل وعلا، استحققنا عذاب الله الشديد يوم القيامة. إن حكمنا الهوى وابتعدنا عن شريعة ربنا جل وعلا. قال جل وعلا: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق، أي بما أنزل الله ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. هذا أمر الله جل وعلا. فإن طبقنا شرع الله جل وعلا، ربنا في الآية يقول هكذا: إن طبقتم شرع الله جل وعلا وسعيتم كل السعي لهذا فلن يضركم كيد الكائدين، ولن يضركم حقد الحاقدين، قال جل وعلا في الآية الثانية: إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا. أي إذا سرتم على نهجهم واتبعتم جهلهم وسرتم خلف آرائهم المضللة استحققتم عذاب الله جل وعلا يوم القيامة، وحينئذ لن يغنوا عنكم من عذاب الله شيئا. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. فأمر الشريعة وأمر تطبيق الشريعة، وربما هذا يكون مدخلا لي فيما بعد، لأن تطبيق الشريعة وشبهات حول تطبيق الشريعة ورد على أسئلة كثيرة مصطنعة بشأن الشريعة وكيف تطبق الشريعة وكيف ستفعلون وما تفعلون في الخمر وما تفعلون في الربا وما تفعلون في السياحة وما تفعلون في الإبداع وما تفعلون في الفن وما تفعلون في كل هذا. ربما هذه أسئلة كثيرة، بل كيف تطبقون الشريعة؟ والمجتمع المصري ليس مسلما بأكمله، إنما عندكم أقليات وعندكم نصارى أو مسيحيين. هذه أسئلة ربما ما خصصت بكلمة الآن إلا مدخلا بإذن الله جل وعلا لعدة لقاءات نعيشها بفضل الله جل وعلا إن كان لنا في العمر بقية حول هذه الأمور المثارة. أسأل الله جل وعلا أن يجعلني وإياكم من عباده الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ربنا من عبادك الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. يا رب اجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم اجعلنا من عبادك المهتدين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم إنا نسألك القبول والإخلاص في القول والفعل والعمل. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والأهل والآخرة. اللهم جنب مصرنا الحبيبة جميع الفتن
اللهم جنب مصرنا الحبيبة الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم ارزق بلدنا مصر الامن والامان. اللهم اجعلها امنا وامانا. اللهم اجعلها سكينة وطمأنينة واستقرارا. اللهم اجعلها سخاء رخاء وجميع بلدان المسلمين. اللهم ول علينا امورنا خيارنا. اللهم ول علينا امورنا خيارنا ولا تول علينا امورنا شرارنا. اللهم خذ بيد القائمين على امورنا الى ما فيهم وجد والصواب. اللهم خذ بايديهم الى ما فيه مصلحة الدين والعباد. اللهم خذ بايديهم الى ما فيه مصلحة الدين والعباد. اللهم من اراد مصرنا وامتنا واسلامنا بخير اللهم وفقه لكل خير. ومن اراد اسلامنا وامتنا ومصرنا الحبيبه بكيد او اذى او شتم او ضرر اشغله يا ربنا بنفسه واجعل كيده في تدبيره. اللهم اجعل كيده في نحره. اللهم اجعل كيده في نحره. اللهم اجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره. ودمره ربنا كما دمرت من قبل عادا وقارون وفرعون وثمود. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك ربنا حي سميع قريب مجيب الدعوات. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين واقم الصلاة. الله أكبر. لا إله إلا الله.